1. مع شكون تحب تشارك، بلال السعدي بين والا خماسي؟ بلال. اعز ما اخترت. يكحل لي. السؤال الاول في الروندة الاولى، تفضل بلال. السؤال الاول، ركز مليح. انثى الخنزير. اللهم صل على النبي على الاسئله. ماذا تسمى؟ انثى الخنزير. سهلة. سهل. انا بما اني مش نطرح اسئلة نعطيها حاجات. اي. ما تتفلسفش. جاوبت. جاوبت، ايش قلت؟ جاوبت. خنزيره. قالت خنزيره. هل الخنزيره ستكسبك؟ هل هي انثى الخنزير ام لا؟ فقط صديقه، هذا شنو نقول؟ انثى الحصان. على ذكر الخنزير، أي. انثى الخنزير هل هي خنزيره ام عندها اسم اخر؟ هذه قيمته 400 دينار. والسؤال تاع الخنزير يجي من عند بلال وهو غير مستغرب. سيدتي سادتي، كي قالت خنزيره déjà ربحت 400 دينار، 400 دينار من تحصيل الحاصل في الروندة الأولى. نمشيو للروندة الثانية. Round 2. هذه بال anglais سمعتها round 2. هاي. شكون تختار؟ ما بين دينا، خميسي، زينب ولا السعدي؟ زين. يلا سؤال تقني اما سهل. تقليدي. تقني. اما سهل، ركز معايا عبير. قيمته 800 دينار. voilà، يولي ال cagnotte فيها 800 دينار. ناتيلي الماركة اللي باش تربح اليوم 2000 دينار، ماركة 100% تونسيه، نعم ام لا؟ oui، نعم. اخر قرار. ركزي ركزي ركز عاد. ركزي. راهو زين معروفة ب les questions pièges. رد بالك. لا، والتقنين. تونسية. هل هي ماركة تونسية 100%، نعم أم لا؟ نعم. ركزي. الإجابة صحيحة. ناتيلي الماركة 100% تونسيه، برافو عليك. برافو. الروندة الثالثة. Round 3. شكون؟ مازال دينا. من تبدا؟ حتى انت راك، حتى انت. سعدي. تفضل. سعدي خايف عليه السؤال هذا، بيروح سهل بيه. هذا. ينجم يعاونك لهنا، عندك بونيس السيد فراس ينجم يعاونك في الإجابة. voilà. رئيس الجامعة. مسلسل تركي ولا لا؟ شكون فراس شكون؟ تفضل. عندك بونيس، سؤال تقني زاد. ايواش. قل لي. عاصمة البرتغال. سهلة. سكيت. سكيت امان، نعاودوا له جعفر السؤال. مانيش بيا في عاصمة الجغرافيا. البرتغال. شكون فراس؟ لشبون. يعرفها بالعربي. انا يعرفها بالعربي. بالعربي يعرفها. اسمع سعدي في التاريخ والجغرافيا ما تحكيش معاه. سعدي مكتوبة عنده بالعربي امان، معناها دينا انا للدرجة هذه ما فادلكم إيه، سعدي. صعب. قالت لشبون. انا سالتك بالعربي جاوبني بالعربي. جاوبوا بالعربي. voilà، ما يعرفش. ترجمها. ركز ركز. صح. ركز. نعم. الأولاد شو اسمها الإجابة؟ جاوبت قالت لشبونه، الكلمة ليك سي جعفر. لشبونة. الإجابة صحيحة. 1,200,000. مش تعطي 200 دينار سي فراس. 400، 400. باش نقعد. لحظة. داينا وخلاص. الروندة الرابعة. Round 4. شكون؟ داينا. دينا ولا خميسي؟ خماسي. يلا. انا فينا خميس. نزلت لي انا خاطر خميس. يلا باهي، انا اليوم باش تختار اكسيون زاده، بما انه بحذانا منتخب الكره الطايره، باش تقف تلعب حسن. تعمل شوية ارتقاء هكا، ضربه واحده، من بعد تهز ال coupe كانك ربحت انت ال coupe d'Afrique. فيسا باش تتصور وتتعاد تنقز هكا. فيسا فيسا، عندك 20 secondes باش تطلع هكا. malheureusement وسام ما نجم. عبير يا سامحني. هو كان جس. وراه السعدي امان الاولاد. عادي باش تطلع. صحيح. هز ال coupe، هز ال coupe. اعطيها ال coupe السعدي، اعطيها ال coupe. هو كان جا استوديو اعلى شوي، نطلب من حسني يوريك. لا لا لا، حسني ما عمل شيء، واقف خويا وعمل الارتقاء على روحه. واحنا نعاونوها بال هاي تنحي الكاس. بالتشجيع نعاونوها. باش تاخذها من عند رئيس الاتحاد الافريقي او عيسى حياته تاع الكره الطايره. كونغو برازافيل. هاي يمشي امشي غادي. إيه، هز ال coupe، هز ال coupe، افرح. هز ال coupe ولي. مبروك مبروك، ملا اكسيون عملتها. خويا نهار الفرحة. روعه روعه، راك عسل. عسل عسل يا خميس. يا سيدي وصلنا تويكا 1,600,000. اصدقائنا الفيسبوكيين اليوم يبقبقوا. لا دينا مازال السؤال الاخير والروندا الاخرانية. الامل مازال. Final round. Final round. نظرة الامل. نقعد، هذا تقني بامتياز، فيش كلام. هلا بدينا. ما هو جمع حصان؟ أحصنة. جمع حصان تقول احصنه. عندك فرصة للتدارك، نحبوك تربح 2 ملايين اليوم. احسنة. زيد ركز. لا صحيحة. جمع حصان أحسنة. هكا هكا قالوا لك علموني. هكا تنجم تستعين ببلال يعرف بلال خنازير تربية الماشية. ما شوف يا عبير أختي، تفضل. تمنانا راك تربحي الزوز ملايين. كانت نجم، تمنانا كانت وكنت تنجم تربح الزوز ملايين. شيء ما يمنع في الحياة، حتى شيء ما يمنع انك تفوزي بالزوز ملايين. ايش فيك ولدك يما؟ يا حبيبي ولدك يما. اسمعيني كسر القلق يا حبيبي، ولكن تمنينا تفوزي بالزوز ملايين وانت فعلا فزتي بالزوز ملايين.